مرحبا بكم في قناتي. عدت لكم فيديو جديد، نتمنى انه يعجبكم واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس ديما الجديد والمفيد كما وعدتكم. المهم اليوم غنشارك معكم واحد البوب كيك اللي زوينين والصراحة عمليين، بدون تقنيات، بدون زعما معدات اللي تحتاجوا، يعني داكشي ساهل ماهل. المكونات ديالنا عبارة عن كيك متبقي اولا كيك، يعني كتصايبوا كيك مخصص باش ديروا به شي حاجة. انا غنشارك معكم مجموعة من الاشياء اللي هي هذه. اول وحده هي انك تصاوبوا منهم بوب كيك، يعني واعرين، خاصة لزتو عليهم العسل فهو راه تيجيو واعرين. ويعني بغيتو ديروا عسل حر، بغيتو ديروا غير حر ماشي مشكل. انا درت على العسل السكري، خلطته معاه باش كيتجانس كنقدروا اننا الكيك يعني نستعنوا به وخليه انه يتماسك فيما بعضياته. غادي يولي هذاك اللون ديالو القهوي، يعني كيبان لكم انه راه داخل فيه العسل، كتعرفوا صافي ولا كيتشكل. وجربوا واش تشكل لكم، ما شدش لكم كتزيدوا ملعقة اخرى ديال العسل. كما تشوفوا انايا عويد ديال البولو دهنتو شوية ديال الشوكولاط، كنديرو في الوسط كما شفتوا في الفيديو، وكنعاود نكور عليها داك الماغنوم ديالنا داك الكيك، وكنحطوا عليه الشوكولاتة وكنزينوه على حسب الرغبة اللي بغينا. راه ساهله ماهله، ما تحتاج لا matériel لا والو. نتمنى عجبتكم بهذا الفيديو، كما وعدتكم ديما الجديد والمفيد على قناة زينب داريمي.